السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت وما جيتش بيدي يا خاويين، جبت لكم وصفة غادي تعجب كل وحده كتقلب على الاقتصاد والتنظيم. بعجينة وحده خرجت ليا كمية كبيرة ما شاء الله، بيتزات صغار طريين وخفاف مع اسرار النجاح ديالهم باش كيجيو معنا مفشفشين وكيبقاو معنا لمدة طويلة مع طريقة الاحتفاظ. كيخرجوا ما شاء الله كميه كبيره كتوصل حتى ل 70 حبه. قبل ما نبداو ما تنساوش تدعموني بلايك وتشتركوا في القناه باش نوصلوا للهدف ان شاء الله. عندي كيلو ديال الدقيق، نص كيلو ديال الفينو، كنخلطوهم مع بعضياتهم وكنضيفوا معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، معلقه ديال الملحه، بيضه كامله والزعتر كيف ما كتشوفوا. وكنخلط كلشي مع بعضياتو بحال كنبسو بحال داك البيضه كندخلوها في الدقيق ديالنا كامل. كنضيفو كاس ديال الحليب يكون دافي وكنعجنوها بالماء دافي. كنبقاو كنزيدو الماء تدريجيا حتى كتجمع معنا العجين ديالنا، ومن بعد كنزيدو الماء باش كندلكوها وكتسلك معايا مزيان. من بعد ضفت ليها مقدار ديال نصف كأس تقريبا ديال زيت الزيتون باش غادي نعركها فيه مزيان. منها كندلكو العجين ديالنا، منها كيشرب لينا ديك الزويته وكيدخل فيها مزيان. كيف ما كتشوفي غادي نهزو العجين ديالنا بحال هكا وغادي نبقاو نعركوها بحال فاش كنكونوا كندلكوها في الماء تماما بحال هكاك. العجين ما خصوش يكون قاصح، خاصو يكون شي شويه كيتلصق في اليدين اولا كيف ما كنقولوا يكون مرخوف شي شويه. ما يكونش جامع راسو بزاف وما يكونش عاوتاني كيتلصق بزاف باش ما يسقليناش في سطح العمل فاش نكونوا كنطلقوه. من بعد ما شربات لي الزويته كامله دهنت لها الوجه ديالها ودرت لها السلوفان وخليتها ترتاح لمده ديال نص ساعه بما وجدت الحشو ديالي، وخليتها ترتاح حتى تضاعف لها الحجم ديالها. من بعد غادي نخرج منها الهواء على هاد الطريقه هذه، كنجرها للفوق ونطويها. من بعد ما كنخوي منها الهواء كندوزو نشكلوها على حسب الكريات اللي غادي نقدروا نطلقوهم اولا على حسب البلان دو طرافاي اللي عندنا والحجم ديال العجينه اللي غادي يستوعب. انا هنايا قسمتها على جوج وغندير كل كره بوحدها، وحده غادي نرجع نديرها في السلوفان باش ما تشرقنش اولا باش ما يبسليش الوجه ديالها، وحده غادي نبدا تنطلقها. غادي ندير الفينو وغادي نحط العجين ديالي وغادي نولي ندير الفينو عاوتاني من الفوق، سواء نستعملوا الفينو اولا نستعملوا السميده ديال الرقيقه ديال الحرشه اللي فضلتوه كلها والاختيار ديالو. صافي من بعد كنبداو نطلقوها بالدلاك اولا بالمدلك ديالنا، ومره مره كنهزوها ونوليو ندوزو تحت منها الفينو، حيتاش كيف ما قلت لكم من قبل العجين كيكون عندنا مرخوف شي شويه باش ما يلصقناش في سطح العمل وما يعذبنيش. ضروري خاصني مره مره ندوز الفينو ونتاكد بلي راه فيها الفينو. حتى في الوجه حنا كندوزو الدلاك وحنا تنرشو مره مره كنديرو رشيشه، حيتاش ما حدنا كنطلقوا العجين ما حدها تتخرج لنا العجينه الجديده وما كيبقاش شاد فيها الفينو. ضروري خاصنا نبقاو نرشوها مره مره باش ما تلصقش لينا وما تعذبناش بزاف. من بعد غادي ندوزو للتشكيل. غادي ناخذ السيركل اللي بغينا، الحجم اللي بغينا، تقدري ديريهم تا كبار، تقدري ديريهم موين، تقدري ديريهم في الحجم اللي بغيتي نتي وعلى حسب الاستعمال ديالك. المهم انا استعملت هذا السيركل هذا اللي ما كبيرش بزاف، حتى هو درته في الفينو وبديت كنشكل الشكل ديالي. من بعد غادي ناخذ الطبسيل ديال الفران او لاطه ديال الفران، غادي نستعمل فيها ورق الزبده، غادي نوضعهم فيها ونديرهم يطيبوا غير نص طيبه. عاد غادي ندوز باش نعمر معاكم الحشو ديالي. كما كتشوفي درت معايا غير واحد شويه باش نوريكم النتيجه ديالهم. جاو ما شاء الله زوينين، المذاق ديالهم كيجي ولا اروع، كيجي لذيذ بزاف. خديت لاطه من بعد ما طابوا ليا نص طيبه درت فيها الكميه اللي بغيت باش غادي نعمرها بالحشو ديالي اولا بديك الشيء اللي كنفضلو. كيف ما كتشوفي درت صوص طوماط، بصيله عندي معسله فقط مليحه والابزار، فلفله حتى هي درت لها نفس الطريقه مليحه والابزار، خليتها يلاه دبلات ليا شي شويه باش ما يخسرليش الشكل ديالها، غير دبلات شي شويه وحيدتها باش نستعملها وتبقى لي في الشكل ديالها هكاك دايره كتعطي منظر زوين. كنعمر الحشو ديالي كامل، كندوزهم كاملين، كندير فيهم البصيله اللي كتكون معسله مزيان كتعطي واحد اللوين زوين. من بعد كندير فليفله، انا عمرتهم بالطون، باش ما بغيتو تعمروهم تقدروا تعمروهم بكفيته بالدجاج، تقدروا ديروهم حتى بلا صوص بلونش. لا بغيتو نشاركهم معكم ان شاء الله بلا صوص بلونش كيجيو زوينين. تستعملوا بالكروفيت. مهم بزاف ديال الحوايج اللي فضلتيه نتيا تقدري تستعمليه. نوضع الفلفله ديالي،
الطون، وغنديروا شويه ديال الموتزاريلا، وغادي نزينوا بداك الزيتون، وكيجيو معنا تبارك الله زوينين. كنتمنى تكون عجباتكم الوصفه وتفرجتوا في الفيديو حتى الاخر وتستافدوا منها وتشوفوها وتجربوها ان شاء الله. علاش لا؟ الا جربتوهم خليوها لي في التعاليق باش نعرف بلي راكم كتجربوا الوصفات ديالي، وقولوا لي كيف جاوكم، واش عجبوكم واش ما عجبوكمش، كيف جاوكم، كي جاكم المذاق ديالهم، كي جاتكم العجين. انا متاكده 100% غتنجح معاكم. كيف ما كتشوفي بهذه الطريقه هذه كنخزنهم في المجمد باش فاش كنحتاجهم كنجبدهم. تخزين على حسب الاحتياج. خليتكم على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.